السلام عليكم. بعد ما سالينا لي فيديو ديال لي فراكسيون، بغيت ندير واحد لابليكاسيون على هاد لي فراكسيون، واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. دونك بزاف ديال التلامذ كيعرفوش يقارنوا دو نومبر، ولا كاينين لي زيليف اللي مثلا قرا الخاصيه ديال انه il suffit de les réduire au même dénominateur. دونك باش نقارنوا عددين وحد المقام ديالهم صافي، وقت ما قلتي ليه كومباري دو نومبر كيمشي يقارن يوحد المقام. وهذا احنا في الرياضيات دائما لي تكنيك كيكونوا مختلفين، طرق كيكونوا طرق مختلفه. اذا كنحاول دائما نختار انا ابسط طريقه اللي كتوصلني باش نربح الوقت دغيا. اذا هنايا اشنو هما لي تكنيك؟ غنعاود هذوك لي تكنيك اللي درنا في لي فيديو السابقين، كل حاجه وكيفاش كنقارنها على حسب شنو عندي. باغ اكزومبل هنا عندي 3 sur 5 4 sur 3. لا بروميير شوز اللي كنشوفها شناهي هو هاد لي دو نومبر، واش واحد فيهم كبر من واحد وواحد صغر من واحد. الا كانوا مختلفين مع واحد مزيان، دونك راه كتولي مقارنه سهله. بحال باغ اكزومبل هنايا 3 sur 4 صغر من واحد ياك، حيت 3 دراهم الا قسمتيها على 5 الناس ما غتجيهمش درهم الواحد. يعني دائما العدد ملي كيكون لو نيميراتور ديالو صغر من لو دينوميناتور كيكون صغر من واحد، وباش ملي كيكون لو نيميراتور كبر من لو دينوميناتور كيكون كبر من واحد. سي نورمال 4 دراهم الا قسمتيها على 3 الناس راه تجيهم اكثر من درهم، يعني كبر من واحد. هنا 3 دراهم قسمتيها على 5 بيرسون غتجيهم اقل من درهم الواحد. يعني كيفاش كنجاوب دابا؟ كنجاوب بالغيزونمون. اون 3 sur 5 on a 3 sur 5 inférieur à 1 et 4 sur 3 supérieur à 1. دونك شكون اللي غتكون فيهم كبيره؟ هذيك اللي كبر من واحد، حيت وحده صغر من واحد وحده كبر من واحد. يعني اللي كبر من واحد كبر من اللي صغر من واحد. دونك 4 sur 3 supérieur à 3 sur 5 او لا 3 5 4 تيار. مزيان، هذه اول حاجه كنشوفها. الا كانوا مخربقين، يعني لا لي شيفر مخربقين، ما عنديش لو ميم نيميراتور وما عنديش لو ميم دينوميناتور، دونك انا كنشوف مع واحد. لا دوزيام اكزومبل 5 sur 6 5 sixième 5 sur 12. هنا عندي هنا لو نيميراتور بحال دونك ils ont les mêmes numérateurs. دونك ملي كيكون عندنا نفس البسط مزيان. حتى انا كنقارن ديريكت. الا قسمنا 5 دراهم على 12 بيرسون ولا 5 درهم على 6 بيرسون، شكون اللي غيهزو بزاف؟ دونك اللي قلال هما اللي غادي يهزو بزاف. 5 دراهم على 6 الناس غيهزو اكثر من 5 دراهم الا قسمناه على 12. دونك اللي عنده لو دينوميناتور صغير هو اللي كيكبر، باش ما كيصغر المقام كيكبر العدد. دونك اون ولا كوم اون 6 inférieur à 12. Donc 5 sur 6 supérieur à 5 sur 12 ولا 5 sixième. دونك هنا مكنمشيش نعدل براسي نوحد المقام. هنا عاوتاني troisième exemple 14 sur 17 5 17. هنا عندنا لو ميم دينوميناتور، العكس ديال هادي. ملي كيكون عندي المقام بحال 5 دراهم الا قسمناها على 17 واحد غيهزو قل من الا قسمت 14 درهم على نفس العدد ديال الاشخاص. اذا باش ما لو نيميراتور كيكبر باش ما كيكبر العدد، لان المقسوم عليه بحال. اذا هنا كوم ولا اون كوم 14 supérieur à 5. Donc là alors 14 sur 17 est supérieur à 5 sur 17. Donc 3 كم مختلفين دابا اللي درت عندهم لو ميم نيميراتور لو ميم دينوميناتور، ولا كيكونوا مختلفين مع واحد. حيت الا جينا نشوفوا هادو باش نطبقوا لا ميثود الاولى هنا ما نقدروش، حيت ما عندناش
بجوجهم صغر من واحد. ما نقدروش نحكموا، دونك خصنا نشوف واش عندهم لو ميم نيميراتور. لا ميم شوز هنا عاوتاني بجوجهم صغر من واحد، اذا ما نقدروش نطبقوا لا ميثود، كل حاجه وبلاصتها. هنا عاوتاني في الكاتريام كا عندنا لو ميم دينوميناتور توجور، دونك كنشوفوا اللي عنده اكبر نيميراتور، دونك 4,3 supérieur à 3,4. On a là comme 4,3 supérieur à 3,4, donc 4,3 septième supérieur à 3,4 septième, on l'a divisé par 7, on l'a sur 7. Cinquième exemple, 4 sur 7, 5 sur 8. هنا ما عندناش لو ميم نيميراتور، ما عندناش لو ميم دينوميناتور، كنشوفوا واش واحد فيهم كبر من واحد وواحد صغر من واحد. 4 sur 7 inférieur à 1 صغر من واحد، 5 sur 8 صغر من واحد. اذا حتى وحده من هاد لي ميثود ما خداماش ليا. اش فين غنمشي؟ هنا هاد الحاله فين كنمشي نوحد المقام. هنا اوني اوبليجي باش نوحدو المقام. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ كنشوفوا لو دينوميناتور كومان اونتر 7 et 8. دونك المقام المشترك دوك غيكون 56. اذا شنو غادي نديرو؟ اون نمشيو نوحد المقام عاد نقارن. اون 4 sur 7 on a 4 septièmes égale 4 fois 7 fois. Donc maintenant, pour obtenir 56, on va fois 8. Donc 8, اللي ضربنا الفوق كنضربو عليه لتحت. ضربنا في 8 لتحت خصنا نمشيو نضربو في 8 الفوق. Égale 28 sur 56. Et غنمشي 5 sur 8. حتى هي égale à 5 fois 8 fois. Donc on va multiplier par 7. 7. Donc égale 5 fois 7 c'est 35 divisé par 56. D'abord il a le même dénominateur. ملي عندي لو ميم دينوميناتور اللي عنده اكبر بس هو اللي غادي يكون كبير. شكون اللي عنده اكبر بس هنا 35، دونك هذا غيكون كبر من هذا. Comme 35 supérieur à 28, alors ولا دونك كاين المشكل هنا اللي كيوقع لي زيلاف، كاين اللي كيقارن هذا مع هذا، كتقارن هذا مع هذا ولكن في الاصل خصك تقارن هاد الجوج. اذا هذا كتساوي لي دونك 5 sur 8 est supérieur à 4 sur 7. دابا غندوزو ليكزامبل الاخر، بقى لينا 14 sur 12 et 3 sur 4, le 3 quatrième. هنا عندنا 14. دونك اول حاجه كنشوفها ما عندهمش لو ميم نيميراتور، ما عندهمش لو ميم دينوميناتور. كنشوف شكون اللي كبر. هذا كبر من واحد سوبيريور ا 1، حيت 14 سوبيريور ا 12. 14 ضرب على 12 واحد غتكون كبر من واحد. 3 sur 4 انفيريور ا 1. ماشي عاوتاني بروغرام على توحيد المقام ونمشي. دونك اون 14 sur 12 supérieur à 1 et 3 sur 4 inférieur à 1, donc 14 sur 12 اللي كبر من واحد هو اللي غيكون كبير. سي نورمال supérieur à 3 sur 4. صافي دونك خصني هكا كنخدم. نمشي عاوتاني ليكزامبل الاخر 5 sur 9 le 5 neuvième 13 sur 8 18. دونك هذا صغر من واحد وهذا صغر من واحد، دونك هنا عاوتاني خصني ندير ليهم لو ميم دينوميناتور. دونك اون لو دينوميناتور كومان هو دونك بين 9 و 18. لو مولتيبل كومان هو 18. دونك نضرب هنا في جوج. دونك اون 5 sur 9 égale à 5 fois 9 fois الخضار كي on va multiplier par 2. هادو الثلاجة قاصرة. 5 fois 2 égale à 10 sur 18 et 13 sur 18. Donc
13 sur 18 نقدروا نضربوها في واحد غير باش يبان لينا. دونك يقال 13 فوا 1 18 فوا 1. دونك بقى لنا 13 sur 18. حيت لان عندنا لو دينوميناتور كومان هو 18. شكون اللي كبر من هذا الدينوميناتور 13 supérieur à 10 comme 13 supérieur à 10. Donc غتكون 13 sur 18 supérieur à 5 sur 9. Donc 13 sur 18 supérieur à 5 sur 9 ولا 5 neuvième. بقات لينا 7 sur 4 5 sur 3. Donc 4 7 حتى لو دينوميناتور كومان راه فيه لي تكنيك. الا شفتو بحال هنايا ضربنا 8 في 7 عطاتنا 56. دونك المضاعف المشترك الصغير هو 56. هنا غنضربو ماشي نمشي نضرب 9 في 18. ضربنا 9 في جوج باش تعطينا 18. هنا عاوتاني عندنا 4 خيط خوا حيت هنا بجوج هم كبر من واحد ما نقدروش نحكمو. 4 خيط خوا شنو هو المضاعف المشترك الاصغر منهم هو 12. Donc on va multiplier ici par 3 et ici par 4. Donc on a 7 sur 4. 7 quatrième égale à 7 fois 4 fois. On va multiplier tous par 3 égale 21 sur 12. Et 5 sur 3 égale à 5 fois. Et 3 fois, donc on va multiplier par 4 égale 20 sur 12. Donc je crois que bien faire le même dénominateur 20 supérieur 21 supérieur à 20. Donc هذا غيكون كبر من هذا comme 21 supérieur à 20. Donc 7 sur 4 ou 7 quatrième supérieur à 5 divisé par 3. Donc نتمنى انكم تستافدوا من الفيديو وما تنساوش ديروا لايك وبارطاجيو مع اصدقاء ديالكم والى فيديو اخر ان شاء الله.